عليكم السلام، وأهلا بكم معنا في هذه الحلقة 124 من برنامجنا لحظات قرآنية. وأنواع الحلقة: أنواع الموت وأنواع الحياة. هناك أنواع عديدة من الموت، وهناك درجات مختلفة من الحياة. هناك كائنات متناهية الصغر يبلغ قطرها نحو 10 أجزاء من المليون من المليمتر، وهي تنقل أمراضا معينة للإنسان والحيوان والنبات، مسمى الإنفلونزا وشلل الأطفال، وتسمى بالفيروسات. ومع دقة حجمها فهي شديدة الشراسة، ولها قابلية عجيبة في مواجهة الظروف ومقاومة المضادات الحيوية. والحرب مستمرة بين فيروس الإنفلونزا مثلا وعقول البشر. دائما ينتظر الفيروس ويحصن نفسه ويظهر بآلاف الأنواع والأشكال ليفسد مفعول كل دواء جديد تتمخض عنه عقول العلماء. ولا يزال العلم مشغولا بمحاربة فيروس الإيدز، وإذا وصل لعلاج ناجح فيروس الإيدز سينتج فصائل جديدة منه لا يجدي معها هذا العلاج. ما يهمنا في هذه الفيروسات أنها المثل الأدنى للحياة، وهي التي تغلب الإنسان. وهي تتبلور أحيانا كبلورات الملح، وتبقى مادة وتتخذ بالفعل شكل البلورات، أي تتحول إلى جماد ميت دون أن تفقد قوتها في نقل العدوى. ولكن من ناحية أخرى تتكاثر ويتضاعف عددها، وبتلك الصفات تكون تلك الكائنات شديدة الشراسة والذكاء في مرحلة وسطى بين الكائنات الحية والكائنات غير الحية. وتلك إحدى عجائب الموت والحياة، أن يجتمع الموت والحياة في كائن واحد هو أدق الكائنات. سبحان الخالق العليم سبحانه وتعالى. هذا ليس مستغربا، لأن الموت يجري في داخل الإنسان. أنت الآن نقول أنت عندك 25 سنة، انظر إلى صورتك عندما ولدت من 25 سنة. ستجد طفلا بريئا هشا، ثم بعد ذلك هذا الطفل ابتدى يكبر لغاية لما بقى مراهق، لغاية لما بقى حضرتك. طيب تخيل أنت عندك 50 سنة وبصيت لنفسك وانت عندك 25 سنة، هتلاقي الشباب اللي كان موجود والصحة والنضارة أصبحت كذا. طب تخيل أنت عندك 68 سنة زي حالاتي وبصيت لنفسك وانت عندك 40 سنة، هتلاقي فارق كبير جدا. تخيل نفسك بقى وانت عندك 90 سنة وراجل بقى يعني بلغت أرذال العمري وشيخوخة إلى آخره، هتلاقي بقى فارق فظيع. بص أو انظر إلى صورة واحدة ممثلة في الأربعينات، ممثلات الأربعينات، وهي كانت مشهورة جدا وجميلة جدا، وصورة ما شاء الله في الجمال. مش عايزين نجيب لك بقى يعني ممثلة الفلانية أو الممثلة العلانية، لكن قارن بين صورة ممثلة في أوج جمالها وهي دلوقتي عندها 80 سنة. المراحل دي كلها، الطفل الصغير الذي كان في داخلك أين ذهب؟ راح فين؟ جسده مات في داخلك، لأن الجسد الخلايا بتجدد نفسها، في خلايا بتموت وتيجي خلايا تانية. من أجل هذا احنا البروتين مهم جدا عشان خاطر تجديد الخلايا، يعني تجديد الخلايا. إذا الجسد الإنساني في مراحل موت وحياة متكررة إلى آخره. فده مراحل نمو في الجسد الإنساني يكون بعضها بعضا. لا يستطيع العلم أن ينقذ الإنسان من وصوله إلى الشيخوخة، لأنها مراحل حياة وموت تتكرر داخل الجسد ولا حيلة مع الموت. الله سبحانه وتعالى يقول في حقيقة رائعة سبحانه وتعالى، يقول: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير سبحانه وتعالى. الروم الآية 54. المراحل دي لا يستطيع أن ينجو أو أن يهرب منها أحد.
خلقك من ضعف، طفل صغير محتاج لبابا وماما، وعشان خاطر انت ضعيف بتبقى اقوى بشر. الضعف هنا فيه قوة شديدة جدا. شوف بقى العيل الصغير الكل بيحنو عليه، الكل بيحبه، الكل يعني بيتغاضى عن أخطائه. ليه؟ لأنه ضعيف. ففي ربنا سبحانه وتعالى أعطى قوة فيه يعني مستمدة ممن حوله. بعد كده ثم جعل من بعد ضعف قوة، بعد كده بتبقى يعني شاب وما شاء الله زي الحيطة إلى آخر. ثم جعل بعد قوة ضعفا وشيبة. تخيل واحد كبير في السن كده وقاعد يعيط، ضعيف من ضعف، بيبقى قوي جدا بسبب الناس بتحنو عليه وبترحمه. لكن المهم أن الله سبحانه وتعالى خلقنا ضعافا، ثم بعد كده قوة، ثم بعد قوة ضعفا وشيبة، وبعد كده موت. لا يستطيع أحد أن يعني يفلت من هذه الدورة. يعني بدأ من لا شيء، خلقتك من قبل ولم تكن شيئا، هل أتى على الإنسان حين دهر لم يكن شيئا مذكورا. بعدين بقيت شيء، نفس دخلت فيه الجنين، أصبحت إنسانا وولدت إنسانا، وبعدين ضعف ثم قوة ثم ضعف شيبة ثم موت. المرحلة اللي بيمر بها معظم البشر الذين يعمرون. الله سبحانه وتعالى قال في سورة الحج: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. دي المراحل اللي احنا بنمر فيها إذا عشنا إلى أرذل العمر. لا يستطيع أحد أن ينجو من هذا. وصلة ده بالموت أن يعني قبل أن تموت نهائيا ويبلو جسدك ويرجع إلى القبر، أنت تجرب الموت من خلال يعني جسدك. أجهزة كثيرة بتتطور، الخلايا بتتآكل، تأتي خلايا جديدة إلى آخره. كل ذلك الله سبحانه وتعالى أخبر به، والعلم بيقول لك إن هو الإنسان يجدد خلاياه 50 مرة تقريبا كل خلال عمره. ومن هنا يحتاج إلى البروتين في غذائه لكي يجدد خلاياه الميتة. إذن في موت وفي حياة في داخلك. أهلا بكم أحبتي في قناتنا أهل القرآن. لا تنسوا أن تشاركوا فيها، ولا تنسوا أن تعملوا شير ولايك على فيديوهاتنا. وأهلا بكم في موقعنا أهل القرآن، وكل عام وأنتم بخير، وعليكم السلام.